جينا لواحد البلاصه ثاني عرفتي شي حجر فيها بداش وفيها ستونات بحال دوك الاكواخ. ها انتوما انا كنقلبوا هنايا. ها نعرف شويه هي دوي شويه هذيك العربيه تعرف شويه تكلم معاه مو بليجي يتكلم معاه. شفنا واش فين كيخرجوا. ها انتوما هاد البلاصه اللي جيت فيها الديور قدام، فيها الديور. ها هو وعسل وعسل وعسل. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كيف ما العاده الخوت جينا لكم في فيديو جديد، وفيديو اللي غادي يكون مختلف، يعني مختلف على الفيديوهات الاخرين. ما عرفناش البلاصه اللي غنمشيو لها بالضبط، مازال خدينا قرار باش اننا نخرجوا، مي مازال ما عرفناش فين بالضبط. واش غادي نخرجوا على مدينه مارسيليا ولا غادي نكونوا كنتواجدوا في مدينه مارسيليا. يعني هادشي اللي غادي تشوفوا معنا في هذا الفيديو اليوم. غتكون واحد البلاصه اللي زوينه حتى هي، وغتكون واحد البلاصه اللي مختلفه، وغادي نعيشوا فيها بزاف تاع اللعيبات اللي غادي تشاركوهم معنا نتوما. نمشيو نفطروا دابا، نشربوا قهوه ديالنا، من بعد نفيزيو بالضبط واش غنخرجوا من مدينه مارسيليا ولا غادي نمشيو غير لجناب مدينه مارسيليا. المهم الاهم كامل من هذا الفيديو هذا ومن هذا الشيء كامل هو اننا نفوجوا مجموعه. نبداو الفيديو، الا كنتي اول مره كتفرج فيا ما تنساش دير ابوني باش يوصلك اي جديد تاعي. الا كنتي كتهتم بالمحتوى ديال الطبيعه الخلابه ما تنساش دير ابوني، راك ضعتي في هذا القناه الا ما درتيش ابوني. وخلي لنا شي جيم ودير شي كومونتير، ومرحبا بالناس الجداد. ضروري انك مطرق المارشي السوق كيف ما كتشوفوا. يعني في المارشي هنا في السوق هنا فين نمشيو نفطروا الدراري، نفطروا فطور مسمان بالعباد تاع المغرب. المهم ديال البلاد داكشي طبيعي، فهمتوني اخوتي. المهم احنا في المارشي دابا كما كتشوفوا، غنمشيو دابا باش نفطروا، ومن بعد يفتح ربي نخليكم مع الفيديو. يعني هنا تقدر هانتوما كلشي كيف ما كتشوفوا كاين. انا ديما مولف الفطر بيتزا جامبو هذيك. سلام داير السلام لاباس ياك؟ الله الحمد لله. عطينا مرسو جامبو الله يحفظك. جامبو كيف ما كتشوفوا الخوت راه كلشي هنا بالديطا. يا بيتزا يعني بيتزا قادر تشري ديطا، تشري منها مرسو، ما تديش بيتزا كامله، قادر تشري مرسو. وديما كنجيو كنفطروا حنا هنايا، يعني جينا ديما عادتي هنا كنتجا هاد المرسو ديال الجامبو هذاك، ما فيه لا طوماط لا حتى شي حاجه، لا مطيشه لا حار لا فلفل لا توابل لا والو، فرماج سيتو. وهادشي اللي كاين. خليكم مع المسمى. المهم كيف ما كتشوفوا الخوت من بعد ما فطرنا، جينا دابا باش نشوفوا الوجهه اللي غادي نمشيو ليها، اللي هي فقنا في الصباح ما عارفين، يعني ما عارفينش الوجهه اللي غنمشيو ليها. دابا كيفطر بنادم عرفنا دابا وين غادي نقصدوا. يعني غنمشيو واحد البلاصه قريبه من مارسي، ما غنخرجوش على مارسي، مي جايه في الخرجه تاع مارسي كيسموها بلو بوينت روج. ومن هنا غادي ناخذوا الباطو ديالها اللي كيدي ليها قطعوا التيكي تاعنا، نديروا المسائل كاملين ونركبوا ونتلاقاو تما. يعني مشينا لجزيره فخيول شفتوها معنا، مشينا لليستاك شفتوهم معنا، يعني دورناكم في بلايص اللي قراب لينا هنايا. لقات لينا هاد البلاصه هادي وبلاصه اخرى يعني اللي قراب من هنا من مارسي، ومن بعد غادي نجيكم وغادي نخرجوا من مارسي وغنمشيو لبلايص اللي هما واعرين بزاف. داكشي علاش دير ابوني باش اي فيديو واي حاجه لحدا تكون انت من الاوائل اللي كيتفرج في الفيديوهات وتمتع معنا. وخلي لنا شي جيم وشي كومونتير زوين. كنشوفكم كاملين ومرحبا بالناس الجداد، تحياتي لكم. كما شفتوا المره اللي فاتت مشينا في هذاك الكبير، راه هو مشينا في هذاك هو اللي كيدير جزيره فخيول، ودابا غادي نمشيو في هذا. يعني هذا صغير جاي صغير شويه،
غادي تجينا غير المنطقه هنايا، يعني لاصقه مع المدينه كاين، فهمتوني؟ يعني لاصقه مع المدينه، ماشي جزيره معزوله ولا، يعني جايه وسط المدينه. وانتم كيف ما كتشوفوا الحاله هنا كيفاش دايره، حتى الدنيا عامره. باش اننا نركبوا وسولنا باش نقطعوا التيكي، حيت مشينا لبلاصه التيكيات اللي كيتقطعوا اونلاين تما، قلنا لنا لا بوينت روج ولي ستاك شي بلايص، يعني كتقطع التيكي ملي كتبغي تدخل للباطو، كتبغي تدخل. ملي جيت باش نقطع دابا التيكي قالت لي وين غادي، قلت لها غادي لا بوينت روج، قالت لي نو هذا ماشي ديال لا بوينت روج، لا بوينت روج تسنى واحد 40 مينيت، يعني واحد 40 دقيقه وغادي يجي. وعاودنا رجعنا وحنا باقي كنتسناو، وديما هذا المشكل هذا ديال التسنى كاين في هاد البطوات هادو. الا بغيتي تمشي في البحر وتشوف المناظر تشوف العالم، لازم عليك انك تعاني باش انك تخلق هذيك الساعه. المهم حنا نشاركوا معكم اي حاجه جايه في الطريق وحنا باقيين كنتسناو. ها هو يلاه جا، مشى الكرومي هذاك اللي كيتجي لي ستاك. دابا جا هذا هو اللي غيدينا لا بوينت روج. Pour aller où? Donc, deux? Ouais, c'est la clé. Monsieur. Merci. C'est bon, c'est bon. tout bon. Allez-y. تيكايه شديناها. عرفتوا ما نعاودش لكم. غادي طلعنا دابا كنتسناو، طلعنا كنتسناو باش يعمر. شي واحد الحراره ترى بنادم واقفو كيعرف حراره زاد هاد اليومين، هاد البارح واليوم. شوف الحراره غنتسناو يعمر باش نمشيو نكملو البلايص، باش نمشيو حيت راه كيمشي عامر اخوتي. المهم احنا دابا كنعرقو كنشفو هنايا كيتحرك نقولها لكم. هاي دابا ديما راه الدراري كاين معنا واحد صاحب هنا اخونا، هو تاجي غيا يسكن هنا في فرنسا، هو بغى يقول لكم شي حاجه، قال لي نهضر معاهم نقول لهم. ايوا Salam. Je me permets, je vous passe l'eau. Nous sommes actuellement dans le bateau avec le frère Ayoub. Tu parles arabe avec نعرف شوية. هي دوي شويه هذيك عربيه اللي تعرف شويه تكلم معاه، مو بليجي تكلم تشوف السلام عليكم دراهي. Bonjour de Marseille. بيانفيني مارسيل. مرحبا بكم يا مارسيل. مرحبا بكم. واش اسمك؟ محي الدين. محي الدين، ما شاء الله محي الدين. مسلم على مسلم 100%. مزيان، هيا بصحتكم. ميرسي الدراري، ميرسي بوغ ابوني. ميرسي. شافوني الدراري قال لي واش عندك لاشين، قلت لهم قال لي عطيها لينا ندخلوا عندك نديروا لك ابوني ونبارطاجيو مع صحابنا. حتى نتوما كذلك اللي كتفرجوا فينا وكتابعونا ما تنساش انكم ديروا لنا ابوني وبارطاجيو مع صحابكم باش تشوفوا معايا غير الجديد. سبحان الله العظيم، ديك الساعة صورت لكم راسي كنت عرقان، كانت الحرارة كانت الشمس،
ركبنا دابا تجي مارينا، البرد دابا البرد كيضرب سبحان الله العظيم، النعمة تاع البحر كيكون البحر بارد سبحان الله العظيم، النعمة هاديك خلقها ربي وعارف فهمتي كاين في السباع العباد تاعها فهمتوني خوتي. هاديك الساعة كنت عرقان دي مارينا تحرك باليد برد بنادم سبحان الله العظيم. انا ربي هاديك النعمة تاع البحر راه يعني ماشي غير عادي هكا بزاف تاع الحوايج اللي ما كنردوش لهم حنا البال واش فهمتوني اخوتي. المهم غادي راه برده ولا كيفيفري كيدز دا كلشي كيخوي. ميرسي ها ميرسي. شو الصاك طاح الصاك طاح عليك كاسكيت غير بدا كيلعب بدا كيخوت تجي ما تزعزع زعزع عليه العرش والله طاح ليه الصاك. عرفتي طاحت ليا كاسكيطه كانت ما تخرجش من هنايا مشات. مع سخنت قبيله وحيت كاسكيطه. والله الا ديك الساعه كان كيتزعزع لعب واحد اللعبه ديالي تحبس عليا الفيديو والله الا تحبس عليا الفيديو طاح ليا الساك طاحت ليا كاسكيطه بنادم مفوت. المهم كاينه شي حاجه فهمتيني. خرج اصاحبي والله خرج دور ليا مع راسك خرج الله يسر عليك والله خرج اصاحبي دور ليا مع راسك باللي عطا الله بداكشي اللي عندك. دخل يعني خرج ضحك شويه خرج كوش على راسك ما تبقاش غير فهمتيني اخويا. المهم راه الرساله انفوي راه واضحه وحنا ما بقى لنا والو دابا ونوصلوا. وحنا يلاه غنوصلوا واحد القلعه دابا غنجي نفوتوا بحدا ديك القلعه هاديك وراه واقيلا غادي ياخذ حيت ما عمرني مشيت لبوانت بوج هادي حيت هاد البلاصه هادي اللي غادي ليها انا يعني نقدر نمشي لها انا تخونتيني ديالي لا نقدر نمشي لها بالبيس يعني عندها الطريق من البحر وعندها الطريق من اليابسه ماشي بحال جزيره فخيول اللي كنت فيها المره اللي فاتت. جزيره فخيول ما عندكش منين تمشي ليها من غير انك تمشي لها في الباطو. اما البلاصه هذه اللي غادي ليها انايا يعني تقدر تمشي لها في ترونسبور اخر ولكن ملي كتمشي بالباطو كتكون واحد المتعه وحده اخرى وكيكون ديبلاسمون زوين. احنا وصلنا شادين الصف انا شادين الصف مع عامر شويه. حنا دابا نخرجوا باش نمشيو نشوفوا الكوان فين غادي نمشيو واش البلاصه اللي غادي نقصدوها في هاد البلاصه هادي بزاف. او كاين هذا داك ديال الغوص تما وين تيديروا ديك التجربه ديال الغوص وهذاك العالم. عاد شي نهار بنجيو نديرو هنا ندوزو شي نهار معاهم باش نجربوا التجربه هذيك ديال الغوص ونشوفوا داكشي كيفاش داير. المهم احنا وصلنا عرفتي هاد البلاصه هادي في مارساي فيها غير الناس اللي راكم عارفينها. من هنا يبان لكم البلان باش تعرفوا البلاصه هادي كيفاش دايره وشكون اللي فيها. هانتوما المطاريال عمو المطاريال وتعيش الحياة المطاريال. عيد هادي المطاريال. ها يا خوتي ما نطولش عليكم نمشيو نشوفوا نقلبوا فين نمشيو ونرجعوا لكم. البلاصه ما عجبتناش الدراري. جيت لقيت يعني بلاج فهمتوني كاين بلاج تاع برادو من ليه وكاين تاع لو بوين دي غوز هذا ماشي ما عجبنيش. هو زوين مي انا ما عجبنيش شويه مع عامر بزاف وهذاك الشيء. يعني غنمشي نشوف شي بلاصه غنزيد لقدام غادي نمشي نشوف لي روش هذوك القدام غنخرج من هنايا.
غنخرج شويه من هنايا نمشي لجهه، نبعد شويه نمشي لجهه الجبل، ونقلب تما على شي كوان ونشوف كيفاش البلاصه. هذيك البلاصه هذيك تما ما عجبتناش، جات شويه قريبه كاينه في اونفيل، فهمتوني. وحنا كنقلبوا على الاخر تاع مارسي، يعني لا بوينت روج جات في الاخر تاع مارسي، مي خصك مازال تزيد انت اللي قدام شويه وتقلب على بلاصه فهمتوني. حنا كنبغيو داكشي عشوائي، هذاكشي مره فاش كيجي داكشي ستيل بحال هكاك الزواق وكدا وهادي كيجي داكشي مره. مي حنايا ولفنا داكشي عشوائي، ما كنحسوش بحلاوته الا ما داز داكشي عشوائي وما قلبنا على وين نجلسو وين نخرقوها، ما كاين والو. احنا دابا طلعنا لجهه شيروش، هانتوما كيف ما كتشوف عادي نمشيو حيت تما ليه بعيد بزاف، يعني نمشيو نشوفو هنايا ونشوفو العالم هنا كي داير. نهبطو ليه من هنايا نيت. ناري هاجي ما عطاش يخدم لينا هنا ولا ما يخدم لينا، والله ما عرفت. المهم غادي نشوف ونقلبوا. هنا كنبغي نجيو معكم هذاك الشيء صدفه على الصدفه، ما كاينش شي حاجه زعما مخططه ولا، ما كنعيشوا معكم داكشي ديريكت. هي دابا ما عرفتش والله ما عرفت. اجي نمشي نزيد نشوف شي كوان اللي قدام، هنا غير طريق وصافي. جينا لواحد البلاصه ثاني عرفتي شي حجر فيها بداش وفيها سكونات بحال دوك الاكواخ. هانتوما انا كنقلبوا هنايا، ها ترى لف انا نطلعوا للفوق ديالها كاع حنا نطلعوا نشوفوا هذاك الشيء. شاهد كي دايره، شوف قلبوا على شي قبوس الا لقينا على شي بيت ولا شي حاجه. شوف فوق اجي هذا حجر كيتفرتك، الا ما زكيتي مزيان تقدر تلقى راسك لتحت. ها اللي قلنا، ها تلقى راسك لهيه الا تفلت من هنا ولا شي لعبه ولا شوف. دابا غنمشيو نقدمو اللي قدام، دابا بغيتي نردو البال حيت كيزلق هاد الحجر هذا، الا ما رديتي معاه البال الا ما رديتيش معاه البال راسك بغيت تنطح مع الارض، بغيت تسالم مع الارض. حنا دابا هبطنا، شوف كي داير، شوف منين جينا حنا. نمشيو نقلبو دابا نشوفو هنايا اش كاين فيه، باش نحطو الصاك ونجدو المسائل ديالنا. الا قدرنا نطيبو واحد اللعيبه نطيبوها، ما قدرناش ناكلو غير الديسير. بارك علينا شي واحد اللعيبه. فريكوخ هذا، تجي هنا فرش وتبرد مع راسك. شوف نمشي نشوف واحد البلاصه واعره هنايا، شوفوها نمشيو نطلعو نجيبو شي حاجه من ناكلو. معايا نقدر وديجا العود ما كاينش هنا باش تشعل،
ما حتى شي حاجه، حيت بلاصه انايا ما كنتش عارفها مزيان، ما عمرني جيت ليها، انا اول مره جيت ليها وانتم كتشوفوا فهمتوني. يعني ما كاين لا عود هنا لا والو باش تصير. يعني عندي شويه تاع التيسير نمشي نشوف شي لعيبه، ها هو كاين هنا، نطلع نتمشى شويه ونشوف شي حاجه ناكلها طيبه، ولا شي ماركت بعيد هنا ولا شي حاجه نمشي ليه. خصني غير نانستالي دابا، نحط الصاك تاعي نجلس نرتاح واحد شويه، ومن بعد نشوفوا ديك الساعات شنو غادي ناكلو ونعومو وندوزو النهار. هنا كاينه بلاصه واعره هنا اخرى، لكن شويه جات في الطريق، هاد جات في الطريق يبقى يدوز عندنا بنادم، ولكن زوينه واعره. غنجلس فيها هنايا نورمال. كاين واحد البلاصه واعره هنا مع واحد الديكور ما نعاودش لكم، خليكم مع دابا النيت. احنا لقينا واحد البيسينه هنايا، هادو كما كتشوفوا بيسينه واعره هنايا، جات ظليل هنايا، كاين الظل وجات بيسينه واعره. غادي نمشي نشوفوا دابا نريحوا. المهم نريحوا نصاليو، يبان لينا شنو هو بنديرو، واش نمشي نجيبو شي سركيله في البحر لداخل، واش نريحوا هنايا ولا شنو هو غادي نديرو. المهم غير نريحوا وخلونا معاكم. احنا بينا نختموا هادي سير، ما كاين لا طياب في هذا الفيديو اليوم لا والو. الهنجيه قال لي الهنجي والمسلم من عندي، انتوما الهنجي والمسلم من عندي. اليوم داكشي نباتي داكشي اليوم، ماشي ما كاين لا لحم لا شويه والو. وهادي ندير لها كيما هكا زلف. انتوما نباتي هذاك الشيء اليوم، ونديرو لهادي هكا. هو هذا هو الغدا. دابا شحال باش بغيت دابا هذا في ريستورون دابا هذا الهنديه وكلشي. هذا شحال باش بتشدو هذا. وشوف معاه واحد الفيو كي داير. شوف واحد البلاصه دابا جينا دايزين، كانت الدار تاع شي واحد، عرفتي شنو هو كان ساكن هذا هنايا، ترى كان ساكن يا سلام بحال هو حسن بحالو ساكن تيطلع للبحر. خاصو تا هو هنا يجيبو الياس لهنايا يسكن هنا. راني دابا نطلع نوريكم يسكن هنايا، ما باقيش يخرج منه، كلشي حداه كلشي كاين حداه. شوف هاد الكوان هذا، هادي راه كانت الدار هادي، باش تشوفوا هنايا. هادي راه كانت الدار، احنا نطلعوا لواحد الباب الفوق تما. هادي كانت الدار، دابا نطلعوا لواحد الفوق، نطلعوا من الدروج. نطلعوا من الدروج. عرفتي واحد يا سلام، عرفتي كنت ساكن هنايا يا سلام. احنا نطلعوا من الدروج. لا دق نطلعوا من الدروج حنايا. هو وعسل اخرج حسن. هي دار جات على شكل دار. شو كيفاش كتطلع هنا يا سلام. عرفتي الدار هادي الله اعلم كاع شحال عندها، راه قديمه. مرسي هنا تا هي راه مرسي راه قديمه. شوف لتحت الساس تاع التكلا، كلشي تكلا بالبحر. غتلقى الدار قديمه هادي تا هي. شوف الدروج تاعها كيفاش دايرين، شوف الديكورات تما كيفاش دايرين. تلقى دار قديمه
كنساكن فيها شي وزير ولا ما عرفتش اللي كنساكن فيها، حيت انا راه جاي معزول نزوم لكم شويه لينا بغي يبان لكم من ليك كيفاش دايرين السكنات باش تعرفوا اش كنقول لكم. يعني هاد البلاصه هادي فيها الديور هنا على جنب البحر، وفيها دوك البنات ديال لي كليب هادوك ديال السيرف وديال اللعيبات كاملين فهمتوني. مشيت عند قبيله لقيتهم يعني عندهم لعيبات تما، سولتهم واش يعني واش لوكاسيون واش كيكريو لعيبات الماتريال، قال لي لا كليب عندهم جمعيه، قال لي كليب مي قال لي كاينه لما كازا فوق تمشي تريزيرفي عندها يجيبوا لك كلشي حتى لهنا. احنا ما فينا اللي يمشي لمكازا ويطلع حنا جينا لهنا سيبو، عندنا باقي فين نزيدو مره اخرى. دروج اخرين ما عرفناوش فين كيخرجوا، هادوما يعني هاد البلاصه اللي جيت فيها الديور قدام، وفيها الديور جداد. هما سدوا الباب هنا باش ما يطلعش شي واحد يدخل الديور الاخر اللي كاينين تما، ودايرين فيها دراس هذا الله اعلم كاع تاعش. هاو دايرين ديك العلامات ديال انه وراك دايرين دوك البلايك تاع انه وراك كيطلع الحجر من الجبل، يعني ترد البال لك انت تحت الجبل هنا وتحت الجروف اللعيبات راه كيتفرتت، يعني ترد البال. هادشي راه كامل عندهم تكرا. شوف يجي فرش هنا فوطه وتبرد الا كانت الحراره واني شاكي. المهم داكشي يجي بحال شي فراكه، جي هنايا وعطا الله فين تجلس، عطا الله فين تعوم، خذ راحتك. قلت لكم راني جيت مع واحد اللعيبه باش نطيبها، مي هنا ما كاينش العود، ما لقيتش كيفاش نطيب ولا شي لعيبه، يعني ما كاين لا عود لا والو. بقات عندي دابا فيها الجوع بغيت نتقدا شي لعيبه من هنا ناكلها. كاين واحد الكرنفال هنا، شوف واحد بروجيات، كاينين بروجيات صغار مي بعض المرات كيخونوا بنادم الوراق ولا شي حاجه. كرنفال ديال السندويشات هي هنايا على الخرجه ديال البلاصه هادي اللي كاين فيها هنايا، يعني كتبيع سندويشات بروجي خفيف ظريف مي فيه ارباح بزاف. المهم حنا دابا نمشيو نشوفوا واش كاين عندهم هنا في الميني ونختاروا شنو بغينا ناكلو، يعني ناكلو شي حاجه اللي واضحه وباينه. شتي الميني اللي دايرين، حنا بغينا ندو الدجاج هذا بوليت. بونجور كيفما كيفما بوليت سي تو بلي بولي طوماط وي. تسناو طيبنا البولي هذا، ناكلو الساندويش هذا ومن بعد نضربوها ابي نمشيو نشوفو نرجعو في البيس ولا نرجعو في الباطو. انت شوف معايا دابا هذا فيه الدجاج والفرماج ومطيشه طوماط بشحال 7 اورو. كوكا فخيش يعني بارده بزاف 2 اورو. الفريت 2 اورو 50. يعني كيف ما قلت لكم مشروع ناجح حدا البلاجات، حدا البلايص اللي كيخرج فيهم بنادم، اللي كي منتزهات اللعيبات، يعني مشروع ناجح 100%. والله يسر على الجميع. دابا هذا الطقام 9 اورو 50. السندويش الفريت قرعه كوكا هادو تقاموا 9 اورو و 50، يعني نو كتر 7 اورو ديال الساندويش، 2 اورو 50 ديال الفريت، هي 9 اورو 50 على 2 اورو ديال كوكا 9 اورو 50 تقولوا 10 اورو 11 اورو 50 باش تقامت هادي كامله. قولوا لنا حنا في المغرب شي بلاصه بحال هكا شحال باش غادي تاكل ساندويش بحال هكا بالفريت وبواسون؟ واش كاين شي فرق ولا ما كاين الفرق، ولا غير انا كيبان ليا، ولا الله اعلم. كما كتشوفوا الخوت اليوم دوزنا نهار زاهي، هي
هذاك كوجنا نهار ونضرنا ضحكنا شويه. هنا كنكون وصلنا للنهايه تاع الفيديو. الا كنتي تفرجت حتى لهنا متنساش انك تجي شي لايك كما كدير ديما لايك اصاحبي ديما لايك باش تاع الفيديو بارطاجي كان ممكن. وهادشي اللي كان معكم ايوب، تلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.